الطالب الاول اللي زرته بحلب 4 اشهر رحت لعنده على البيت. هلا كان نفس طابق اول المصاب، لكن خبرنا الجيران فنزلت البناية كلها. اي لانه طلعت لفوق. ما عم نساوي انا نخليها الطابق الاول. سيادة الرئيس معلش بدي احكي شغله انا. هلا في شغله صاير مثل عم بيحكوا اشاعات او شيء انه انت والسيدة اسماء انه سافرتوا او طلعتوا على روسيا او شيء. معلش انا بس بدي اوثق انه هذا الشيء، لانه عن جد شيء بضايقنا، لانه من كثر ما بنحبها. وين ما كان. لانه نحن عم نحكي من لندن. واهلا وسهلا فيكم وشرفتونا. يوم الثلاثاء 31/1/2012 تشرفنا وتشرفنا كثير بجيتك، واهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيكم، والبلد ان شاء الله هيك بتضل مثل ما كانت وانتم بتضلوا حامينا. ونشكر الله، الحمد لله على سلامة بيير، وعن جد هي احلى هدية لنا، ونحن عم نصدق عيوننا. انا لهلا عم بحكي وما عم صدق انه الله يخليكم لهالبلد ان شاء الله. نتواصل معكم ان شاء الله. ان شاء الله زيارتكم. الله صحيح بدك لنا. بدك تحدد شو نحن ما عملنا. وجودكم عن جد، وجودكم. زيارتكم اكبر. زيارتكم هي. والله وسوريا وبشار وبس. يعني هالجانب بحبه كثير. شكرا لكم، الله يخليكم. اذا عندك هواية بالارض بدك كله بيوم من الايام. شكرا، الله يخليك. الجامعة يمكن صعب عليهم النظام، يعني اسهل عليك PC ما شغلك بالجامعة. بالشغل ايه ما بعرف تبادل والله صار كله compatible. بس كمان في عندنا عريس.